السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله يا رب تكونوا بخير وكل متابعيني بخير. النهاردة هعمل لكم وصفة. بصراحة أنا جربتها لبنتي، والله ما شاء الله كانت جميلة قوي، فأنا قلت لازم أجربها لكم. واتدل على الخير كفاعله. كان بنتي عندها كحة جامدة، وماما شافت في قناة أجنبية نبات الخبيزة. دي طبعا نباتة بتطلع في الشتاء، شهرين بس في الشتاء. وماما فعلا جربتها لبنتي، وما شاء الله بصراحة كانت جميلة قوي. وماما حبت تنزلها لكم علشان تستفيدوا منها زي ما احنا استفدنا منها. وإن شاء الله يا رب تجربوها، ومن أول مرة هتعرف الفرق. ولما تجربيها زي ما انتوا شايفين، دي طبعا كانت طالعة جنب الشقة بتاعتنا. طبعا هي بتطلع نبتة بتطلع لوحدها كده سبحان الله، ففوائدها كتيرة، وإن شاء الله تجربوها وإن شاء الله تعجبكم. دي طبعا ماما قطفت شوية، طبعا هتجفف حبة، وهتبدأ ان هي طبعا اول حاجة هتغسلها كويس، تحطها في المية، وتبدأ ان هي تسيبها كده حوالي دقيقتين كده في المية علشان تنضفها كويس زي ما انتوا شايفين بالشكل ده ما شاء الله. متنسوش يا جماعة تضغطوا من اللايك والشير والسبسكرايب علشان يوصلك كل جديد مع اكلات ماما زوزة. تبدأ ان هي تغسلها معاكم بالشكل القمر ده. وبعد ما ماما غسلتها غسلة كويسة كده على الحوض، هتبدأ ان هي تجيب صينية وعليها فوطة المطبخ، وهتبدأ ان هي تعصرها كويس. طبعا علشان ماما تجففها هتبدأ ان هي تحطها في الشمس. طبعا هنحطها لمدة يومين كده في الشمس. بعد كده ممكن تقدر ان انت تحطها في التلاجة او تحطيها في الفرن البوتاجاز لحد ما تتجفف معانا. شايفين ما شاء الله بتفضل معاكي طول السنة. طبعا لان بتبقى موجودة شهرين بس، لما الدنيا بتمطر بتلاقي الخبيزة دي طلعت لوحدها سبحان الله. وبتلاقيها في الأراضي الزراعية بتبقى طالعة لوحدها. هنبدأ ان احنا نحطها في الشمس كده زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. وهبدأ ان انا اعملها معاكم. طبعا ماما هتبدأ ان هي تاخد 7 ورقات، وهنبدأ ان احنا نغليهم على النار. هنحط عليهم كوباية من المية كبيرة، او مج كبير كده من المية. وبعد كده هنبدأ ان احنا نحطها على النار لحد ما تغلي معانا وتبقى بالشكل ده شايفين ما شاء الله. هتبدأي ان انت تحطي معلقة كبيرة كده من الكراوية والشمر واليانسون، طبعا علشان الاطفال يحبوا يشربوها. فتبدأي ان انت تحطيها لحد ما تاخد كده غلوة معاها زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. وبعد كده هتبدأي ان انت تغطيها وتسيبيها لمدة 5 دقايق. وهنبدأ ان احنا نصبها بالشكل ده. بصراحة يا جماعة وملهاش اي طعم خالص، يعني طعمها حلو والاطفال هيحبوها. وتقدري ان انت تحليها بمعلقة عسل نحل. بصراحة والله يا جماعة عن تجربة، وصفة جميلة للي عنده التهاب على صدره. بصراحة يا جماعة والله أنا بنتي شربت منها مرة واحدة بالليل ومرة واحدة الصبح، وسبحان الله يعني ربنا شفاها وما ودتهاش للدكتور. وإن شاء الله تجربوها. وأنا حبيت إن أنا أضيف الكراوية والشمر واليانسون علشان بنتي تحبها. وشكرا لكم.